السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. اليوم راح نديرو مع بعض كيفاه نرحيو الجوز واللوز تاع البقلاوة. هنا عندي انا اللوز شريته مقشر مخلص، تحبوا تشريوه ماشي مقشر تقشروه دبروا راسكم. حطيته في ال four حتى شوية صفار هكا باه يجينا بنين، لا خاطر كون ما ديروش ما تحمروهش شوية في ال four راهو ما يجيش بنين. Par contre الجوز انا ما حمرتوش هنايا، ما درتوش، لان الجوز كون تحمريه يولي مر، واللي يحب يحطو يسخن شوية برك وينحيلو شوية قشور. انا الجوز تاعي من نوع رفيع، مالا ما حبيتش نسخنو. خلاص، على بركة الله نبداو باللوز. نحطو في ال hachoir هكذا، وطريقة الرحي تاعو نضرب ضربة هكا، ضربة زوج ثلاثة أربعة، ونولي نديرو في سيار الزرع. سيار الزرع يعني السيار الخشين فيه مخلاص اللي عينيه كبار، ها هو هذا هو السيار الزرع، هذا اللي عينيه كبار، هذا هو الآخر. نولي نغربلو فيه، هاو زي ما يخرج، هاو زي ما يجي رقيق ما يجي خشين. ها شوفوا مليح، لان كاينين البعض يقول لك، واحد يقول لك نديرو خشين، واحد يقول لك نديرو رقيق. ما ديروه رقيق ما ديروه خشين، كون ديروه خشين ما كي بعد البقلاوه تولي تفتلكم، ما تجيش حاكمه بعضاها. وكون ديروه رقيق ثاني يجيكم مربص وما يجيكمش بنين. نكمل الرحيل كامل بربي ان شاء الله ونعتوكم. هذاك اللي يبقى من فوق السيار هذاك نزيدو نعاودو نرحيوه حتى نخلصوه كامل. خلصنا اللوز، هاو كيفاه جا، ها متوسط. دوكا نوليو نرحيو الجوز. بسم الله. ها الجوز نزيدو نرحيو الجوز مليح. هذا هو الجوز، الجوز نحكوه يهبط طارحو شوية، يهبط شوية، هبطوه مليح باه تجي هذيك كي ناكلوه تجي القرمشه هذيك. نهبطوه مليح في السيار مش كيما اللوز. ها هكذا تهبطوه مليح. هاو الجوز زي ما هيجي. ها هذا هو القوام. الجوز ولا اللوز يجيو متوسطين، ما يجيو خشان ما يجيو رقاق. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وصحة فطوركم وصحة سحوركم.